يقول السائل: من المعلوم أن الكذب بين الزوجين مباح لأجل المصلحة، فما الحكم إذا صاحب الكذب حلف بالله من أجل عدم وقوع الطلاق؟ لا، ما يجوز الحلف بالله وهو كاذب، لا يجوز أنه يحلف وهو كاذب، يعرض معاريض، ولا يحلف بالله وهو كاذب. الله جل وعلا قال في المنافقين: ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. لا يحلف متعمدا، يحلف يمينا كاذبة وهو متعمد، هذا لا يجوز.